يا بعد عمري الصاعد وياكم على الكسرة السبع حمود الدرعاوي. يا بعد عمري خيال خواتر تيم السوري وخيال خواته اخو المنيوك حمودة ابن الشرقية. يلا يا بعد عمري نور الدرعاوي على البيك، تعال ولك اخو الشرموط حمودة ابن الشرقية لانيك طيز اختك يا ابن القحبة. تعال ولك اخو الشرموطة منك الاستلم والله لانيك موت موتاكم. ولك اخو القحبة حمودة ابن الشرقية لانيك اختك بزب هذه الليلة، لانيك اختك يا ابن القحبة وارب طيز اختك يجرح ويداوي. ولك قواد الليلة لانيك اختك يا ابن الشرموطة وارع على طيز امك يا ابن القحبة مثل الموالي. تعال ولك ابن القحبة لانيك امك هاي اللي اسمها ليالي، مدري لانيش طيز اختك يا ابن الشرموطة هاي قلب الملاهي. يلا ابن القحبة ابن الشرموطة حمودة ابن الشرقية مدري حمودة ابن الزب، والله لنيك موتة موتاك يا ابن الشرموطة. تعال ولك اخو القحبة الطيم السوري لانيك اختك يا ابن القحبة بكل حماس، لادفع بطيز اختك الموس الكباس، مدري لانيك اختك وخليها تنباس ابن القحبة. تعال ولك اخو الشرموطة والله لنيك موتة موتاكم يا ولد القحبة. هاي. على شرفكم ولد القحبة. تعال ولك اخو الشرموطة والله لنيك عرضك، ولك قواد راح انيك اختك بزب ضلع نور، لانيك اختك من تحت التنور، لانيك اختك بالبنور. ولك قواد تعال والله لنيك اختك على اختي يا ولد القحبة. ولك اخو المنيوك ابتيم السوري لانيك اختك يا ابن القحبة بزب الرقاوي، وعيري على طيز اختك بزب الادلباوي، لانيك اختك وطلعني الشعيبية، لانيك اختك بنص ادلب الهوية. اصعد ولك اخو المنيوكا اخو القحبة حمودي ابن الشرقية والله لنيك عرضكم يا ولد القحبة. يلا يا بعد عمري ونقول سرت تشاو.